السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. رجعت لكم حلقة جديدة على إنه شلون نسوي الصوص أو الصلصة طيبة جدا بدها تعجبكم للحوم ولأي شغلة بدكم إياها، حتى حاف تاكلوها مع خبزة كمان بتصير، تحفظوها بالبراد وأنتم بدكم تساووا مشاوي لحم أو دجاج، تقدروا تدهنوا فيها وتلكوا فيها كمان. المكونات قليلة على بركة الله. بنبدأ. بدكم خل، هذا بلسمك خل، هذا معتق يعني خل معتق. بدكم زيت زيتون، بدكم ماسترد الخردل، بدكم ليمون عصير ليمون، وسن وسط او كبير توم. بدنا ريحان كم ورقه، بدنا زعتر كم ورقه، بدنا تشايبس او بصل حلو كم ورقه، وبدنا اكليل جبل كم ورقه صغيره. هدول كلهم بنضيفهم مع بعضهم وبتصير احلى صوص. الماسترد هو بالصوص مشان يمسكها كل المكونات مع بعضها وما تفرط. نبدا على بركة الله. الخل بنحطه شي ثلث كاسة، يعني شي 5-6 معالق. زيت زيتون كمان نفس الكمية. بنحط الخردل أو الماسترد، والثوم، بنحرك. بالتم بتضيفوا ماسترد أو خردل لحتى يمسك مع بعضه المزيج. وبنحط ليمون. صارت شايفين شلون قوامها مسكوا بعضهم. بدكم اياها غامقة بتحطوا لها كمان خل، وتحطوا زعتر هيك كم ورقة بالمقص بتقصوهم. هدول من الجنينة، هاي كليل جبل أو روزماري، وهي شايفز أو بصل أخضر، هاي بيزل ريحان. وبنحرك ونحفظها نغطيها بالبراد امتى ما بدنا نستخدمها. مثل ما قلت لكم، لك للحمة نشوية أو دهن للحمة قبل ما نشويها للجانبين. كثير طيبة، جربناها وبدكم انتم تجربوها تدعونا عليها. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعوا اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.